بهذا القسم هلا هنحكي عن شيء اسمه total probability formula، اللي هي لها علاقة بانه اول شيء بنعرف شيء اسمه partition. Partition من خلالها بنفهم شو يعني قصده بال total probability formula. طبعا حكينا عم بقول انا بصفحة 333 بكتابكم الاهليه. Okay، اللي باختصار شو يعني partition؟ اذا عندنا اوميجا هي عبارة عن sample space اللي هي في بقلبها all the possible events in certain experiment، في بقلبها B1 B2 etc Bn. Okay، اذا ثابت if B1 intersection B2 equal 5، okay، يعني intersection بين event B1 و event B2 هني 5، also intersection بين B2 و B3 هي 5، and the intersection between any two events of these simple events أو sorry of these events، يعني BI intersection BJ equal 5 for every هون for every I and J belong to N أو belong أو from where I from 1 to N J from 1 to N. طبعا I بتكون different from J طبعا، where I different from J. شو قصدي يعني؟ عشان ما نعقدكم هالجمل، انه يعني B1 ما لازم يكون في عندها intersection مع B2، B2 ما لازم يكون في عندها intersection مع B3، B3 ما لازم يكون عندها intersection مع B1، كل الاثنين مع بعض different ما لازم يكون في intersection بيناتهم، يعني intersection بيناتهم 5 يعني incompatible. اثنين، يعني ما كتير توقفوا عند هذا ال statement، المبدا انه يكونش عندهم common بين two any events. هلا هون وبده شرط ثاني، هذا واحد، اثنين بده يكون عندنا B1 union B2 union B3 الى اخره. تذكروا شو يعني union، union Bn لازم يطلع قد يساوي اوميجا. اذا توفرت هذه الشروط بصير يقولوا عن هيدا ال B1 comma B2 comma etcetera Bn، هول الاجزاء هول بسموهم partition او partition، عفوا partition. هول partition اللي هن بيساعدوا انه تجزئة اوميجا لاجزاء منفصلة، واذا عملنا لهم union بيطلع قد اوميجا. اكيد الواحد بده example هيك مش عم بحكي. اذا عندنا اخذنا هون مثلا toss a die، نرمي زهر، ترمي زهر عادة إذا رميتوا زهر شو الأوميجا حتكون؟ صح؟ واحد، اثنين، ثلاثة لحد الست. إذا أخذنا event A إنه والله يكونوا مثلا يكونوا هن the obtained number، the obtained number is even. B the obtained number is odd. طيب خلينا نسمي هال event عشان نكون نحن قريبين لفكرتنا B1 و B2. طيب B1 شو صار فيه بقلبها؟ Single events. شو هن ال events تبعونا؟ يعني اذا انت رميت الزهر بتكون هي even. يعني شو هن ال even numbers اللي بقلب الاوميجا؟ هن اثنين والاربعة والست. اذا هول ال events بقلب اوميجا، sorry بقلب B 1. B 2 هي انه يطلع لك رقم odd. شو هن ال events بقلب اوميجا يكون هن odd؟ 1، 3، 5. برافو. طيب first، هل B 1 و B 2 هل ال intersection بيناتهم 5؟ يعني في common بيناتهم او لا؟ في شيء مشترك؟ اكيد لا، يعني equal 5، يعني اول شرط حق. اثنين، هل اذا عملنا لهم union بيطلع يساوي قد اوميجا؟ كيف يعني union؟ اذا هون دمجنا هون مع هون، نحن بنعرف انه بدرس ال sets بالسيجون كنا نقول انه union بحط ال elements هول كلهم ب set واحد، يعني 1، 2، 3، كل ال elements تبع B 1 وكل ال elements تبع B 1 ب set واحد لحد ال 6، فعلا بيطلع يساوي اوميجا، يعني التزم بالشرط الثاني. فلذلك شو بنقول عنه؟ So B1 and B2 are partitions، partition of مين؟ Of omega. فينا نعمل partition غير هيك طبعا، والله اللي هن مثلا نسمي B 1 يكونوا هن less than or equal to، ال B 2 يكونوا من 3 لل 5، من 3، 4 و 5 اسميهم B 2، و B 3 مثلا يكون 6 لحال. كمان هول ثلاثة partition صاروا ثلاثة يعني sets. هول اذا عملنا لهم intersection بين كل اثنين بيطلع 5، واذا عملنا لهم union بيطلع قد الاوميجا. يعني فينا نعمل partition كيف ما بدنا بشكل متنوع كثير. Okay، هلا شو الهدف من ال partition؟ هلا بنجاوب. طيب، شو الهدف من ال partition؟ هلا نحكي بهذا القسم شو الهدف من ال partition. بدنا نحكي عن شيء اسمه total probability formula. هلا شو هي total probability formula؟ نفترض نحن عندنا في عندنا اوميجا وعندها partition B1 B2 لحد ال Bn، واجت event خارج هول النطاق هول اسمها A، هي subset بقلب اوميجا. كيف يعني؟ هرسم لكم Venn diagram تفهموني شو قصدي. يعني هون اوميجا رح نجزء هيدي الاوميجا لعدة اجزاء، مثلا هون B1، هون B2، هون B3 الى اخره، ثلاث نقاط لحد ال Bn. اكيد يعني في بعد events هون. طيب، omega، sorry، A هي عبارة عن event، ما ضروري يكون واحدة من هون partition او ممكن يكون، بس المهم انه هي عبارة عن event بقلب اوميجا، بقلب اوميجا. طيب، هيدي ال A بتتقاطع، اذا بتلاحظوا بتتقاطع عندها common region مع ال B1، common region مع ال B2 والى اخره. يعني A هي عبارة عن عندها عده تقاطعات مع ال B1 مع ال B2 مع ال B3 مع ال Bn الى اخره. يعني هي مجموع هال A هي مجموع هالاجزاء الصغيرة. okay، ف A هي عبارة عن A intersection B1، يعني هالشقفه اللي هون، union بالاضافة ل union يعني بنضيف عليهم A intersection B2، union A intersection B3 لحد ما يخلص A intersection Bn. طبعا ممكن واحد يقول لي طيب ما بلكي فيش intersection مع Bn، يعني بس وقفت هون، يعني ما في مشكله، بيكون هي ساعتها phi، وهي phi بتروح بال union عادة، اذا عندنا A union phi equal A، فلذلك ما في مشكلة، يعني حتى لو حطيتوها وهي phi ما راح تاثر على حاجة. طيب، هلا طبعا هنوصل الفورمولا بدنا نحفظها نحن ال formula. So P of A equal P of probability، هي P اللي هو كله، يعني هات لنوفر سطر نحط P من هون و P من هون probability. طيب، equal بسبب انه هذا ال event وهال event وهال event independent مفصولين عن بعض، يعني هالجزء غير هالجزء، او sorry، مش independent، incompatible. يعني هيدا ما في عنده هذا الشقف اليوم ما عنده intersection هالشقف، ما عنده intersection هالشقف. ونحن عندنا property بال probability 1 بالفيديو اللي بعثناه لكم، probability 2 بتقول انه P of A union B او in general P of E intersection E union F هي P of E زائد P of F إذا كانوا E و F intersection بيناتهم phi، فهي هيك P of E union F هي P of E زائد P of F. ولذلك هون بما انه هذا ال part ما في عنده intersection مع هذا ال part وما في عنده intersection مع ال part، فمعناتها ال probability اللي لهم كلهم هي مجموعة probabilities الام، يعني P of A intersection B1 plus P of A intersection B2 تطبيقا لهي القاعدة، ثلاث نقاط P of A intersection Bn. طيب، هلا بيبقى شو؟ نحن في عندنا كمان قاعدة بنعرفها انه نحن ال conditional probability، انه اذا عندنا P of A knowing that B هي مش P of A intersection B. هلا مش عم نحكي عن independent، عن اي two events عاديين، P of B. طيب، اذا عملنا cross multiplication شو بيصير عندنا هون؟ P of هون طبعا intersection P of A intersection B شو بتساوي؟ P of A knowing that B times P of B. okay، ففينا نستعمل هذه الفورمولا هون. افترضوا هلا هون شو حطيت انا هون؟ افترضوا هلا هي حطيت B 1 هون، هون 1، هون 1، هون 1، هون 1، هون 1، شو بتصير؟ شو بصير فيني ابدل هاي؟ بصير P of A knowing that B1 times P of B1. نفس النمط، فيني بدل هيدي، sorry، هاي نفس الشيء، يعني P of A knowing that شو؟ B2 times P of B2. لا نخلص هون P of A knowing that Bn times Bn. هيدي ال probability لل A. هيدي الفورمولا اللي نحطها مربع اسمها total probability formula. أكيد الواحد هيلاقيها شوي صعبة. نحن مش مضطرين نحن نعمل proof لها، مطلوب نحن نفهم الفكرة انه كان في شيء اسمه total probability formula، وحنعمل هال application عليه عشان نسهل عليكم الحكي بشكل بسيط جدا وما تعقد عليكم. okay؟ طيب، هلا حنحل نحن وياكم example بالكتاب صفحة 335. وهذا ال example عم بيحاول يبسط لنا فكرة ال partition او عفوا total probability formula اللي شرحناها اخر شيء. نحن هون بدناش نصعب ال example، حناخذ example بسيط جدا ونقرب الفكرة. عندنا box بقلبه ثلاث طابات، عفوا، حمر مرقمين 1 2 3، و2 0 1 2 مرقمين، واربعة black مرقمين 1 ل 4. عملنا select ball، نقي طابة. ال event A انه تطلع معك الطابة لونها، عفوا، الطابة مش لونها، يطلع معك الطابة رقمها odd. odd يعني انه هن مثل هون، مثل ال 3، مثل ال1 الى اخره، odd numbers. هلا هون فيها نحلها دغري هيدي اذا كان السؤال مش partition ومش total probability formula، okay؟ فينا دغري نجاوب نحن، نقول مين هن ال odd numbers هون؟ C 1 من ال odd numbers كلهم، في عندنا هون odd وهون odd وهون odd، هون واحد وواحد وواحد، صاروا ثلاث طابات، وهيدي odd، sorry، 3 هي odd، صاروا اربع طابات، وهي 3 هي هون odd، صاروا خمس طابات. C 1 من 5 على C 1 من قديش ال total كله؟ ثلاث طابات واثنين خمسة وأربعة تسعة، يصير 1 9، يعني الجواب 5 على 9 وانتهى الأمر. ولكن هو انعمل السؤال هلا عشان تفهموا شو يعني total probability form. إذا أخذنا احنا 3 events، اخترعنا هال events من عندنا، وعادة بالأسئلة الامتحان الرسمي موجودة، بيكون هذا موجودين هول ال events، مثلا انه هول رح سميها هون R، انه the obtained ball is red. رح سمي event تاني Y، the obtained ball is yellow، هون عم ركز على اللون، و black، the obtained ball is black. هين هون 3 events. هون 3 events، هل ال intersection، يعني اذا هلا سحبنا طابة وحدة، okay، وحتطلع هي لون من هول الالوان الثلاثة، معقولة تطلع هي الطابة اللي بايدنا لونين بنفس الوقت؟ اكيد لا. يعني ما بتزبط هيدا ال event يكون عندك common مع هيدا ال event. يعني R intersection Y is phi. Also R intersection black كمان phi، يعني مستحيل انا اسحب طابة يطلع black و red نفس الوقت. Also يا Y intersection black يكون phi، تمام. Moreover انه اذا سحبنا طابة اكيد حيطلع انه واحدة من هول الالوان، يعني لما انت تسحب طابة اجباري الطابة يا حتكون red or يعني union، يا حتكون white، sorry، yellow or union حتكون black. ال or يعني هي union. فنحن اجباري طالما انه هذا ال union لهم هول شو حيطلع؟ حيساوي اوميجا، لانه بيجي بالنهاية فيش مجال بدك تسحب طابة اكيد حتطلع واحد من هول الالوان. Okay، فال union اللي لهم هن، ال union اللي لهم هن شو؟ هن عبارة عن اوميجا. يعني معناتها اذا حطينا ال events على ال R وال events على ال Y وال events على ال B بشكل ثابت وعملنا لهم union، بيطلع معنا الاوميجا. معناتها زبط عليهم شروط ال partition. هلا انا مش كاتبينهم بالكتاب انه هن شارحين بالتفصيل، كاتبين دغري انه هانو partition. ففيني ساعتها هلا اشتغل على انه ال P of A، جيب ال probability A using the total probability formula، يعني using this partition equal P of، هطبق اول شيء انه ال intersection. انتوا لما تسحبوا ال A، شيء ال A، ال A انه الطابة تكون odd. الطابة لتكون odd حتكون واحد من الارقام اللي هون اللي هني odd، ولكن هالطابه اللي عم تسحبها odd بالنهاية اجباري انه إلها لون، فلذلك هالطابه اجباري هي odd، يعني A and يعني intersection تكون red، يعني هي حتكون طابة odd وبنفس الوقت and it is red، or عم استخدم هون ال total probability formula. هيطلع معنا ثلاثة sum هون، ليش؟ لأنه هون في عنا ثلاثة partition. قبل شوي طلع عنا وحدة طويلة لأنه من B 1 ل B n، بس هون كلهم ثلاثة بس، يعني كأنها هي B 1 B 2 B 3 كأنه هيك. طيب، or plus، بس حط probability or، نقول بعقلنا or يعني نحط بين ال P وال P هون نحط plus لأنه صار هذا رقم هذا صار. Okay، طبعا فينا نحط نحن جوا بالاول union A intersection Y union A intersection B، بنرجع نقسمهم هيك plus، فانا عم بوفر عليكم دغري نقسمهم ل plus. طيب، شو قلنا هون هلا؟ الاحتمال الثاني بتكون odd and يعني intersection بتكون لونها yellow. يعني انت اجباري انت تسحب طابة تطلع odd وبنفس الوقت لونها اصفر، او انه انت تسحب طابة odd وشو يكون لونها؟ يكون لونها اسود. برافو. فاذا اجباري ما حتصير غير معك من غير الحالة، يا اما طابة odd ولونها احمر، يا اما طابة odd وبنفس الوقت لونها اصفر، يا اما طابة odd وبنفس الوقت لونها اسود. equal. هلا هون كل واحد له probability. هلا هون في نحن بنطبق total probability formula اللي هي كمالة لنا P of A knowing that R times P of R. هلا ممكن واحد يقول ليش ما نحط R knowing that A، يعني R فوق وال A تحت times P of A تزبط، بس لأنه احنا عم نركز على ال A بدنا ال A نخلي ال A بدنا إياها، اللي بدنا إياها نخليها فوق، plus P of شو؟ برافو، A knowing that Y times P of Y plus P of A knowing that black times P of black. طيب احنا بدنا نشرح هون انه كل وحده قديش الرقم اللي لها عشان نقدر نجاوب. قبل ما فينا نسأل نجيب P of A R و P of Y و P of B. قالكم كيف؟ P of R هيني كتير، أنا بدي إياه اللون أحمر يكون، كم وحدة حمراء؟ C1 من 3 على C1 من كلهم قديش؟ 1 2 3 4 إلا 9، يعني بيطلع 3 على 9، يعني 1 على 3. نفس الطريقة P of yellow C1 من 2 يعني هو 2 على C1 من 9 يعني 9. نفس الشيء ال black قديش؟ C1 من 4 يعني 4 على C1 من 9 يعني 9. طلعنا P of R، P of Y و P of B. طيب شو يعني A knowing that R؟ شو يعني ده هيك؟ طيب بنذكر نحن وياكم انه بس يكون في عندنا slash، هون ملاحظة note، بس يكون عندنا slash يعني هذا ال event occurred، حصل. شو يعني حصلت؟ يعني نحن هلا already ساحبين طابة طالع حمراء، يعني كأنه في box جديد new، بس شو بقلبه؟ بس بقلبه الحمر، بس بقلبه الحمر اللي هن 1 2 3، يعني لأنه already هذه صارت، هذه الحادثة صارت، يعني كأنه الأوميجا تبعيتنا تغيرت. بس نحكي عن slash و R knowing that، معناتها هيدي ال event occurred، يعني معناتها نحن now the new omega، يعني الاوميجا تبعتنا الجديدة هي عبارة عن box جديد، urn جديدة في بقلبه بس الطابات الحمر. okay؟ طيب شو هي ال A هلا؟ ال A انك تسحب من هيدي الاوميجا الجديدة رقم يكون odd. شو هن ال odd اللي بقلب الاوميجا الجديدة new؟ C1 من 1 فيش غير وحدة odd على C1 من 3 مش من 9، لانه ما عادش هيدي الاوميجا صارت هون odd، يعني 1 over 9، او صارت هيدا هو ال box اللي تسوي، يعني 1 على، عفوا مش 9، 1 على 3. فإذا شو حنبدل هون؟ إذا مش الحالة هي بصير نقول هون 1 على 3 ضرب P of R 1 على 3 plus. هلا إذا فهمتوا علينا كيف نشتغل هيدي A knowing that Y، برافو. لما نقول A knowing that Y يعني now we have new box في بقلبه بس ال yellow. ال box اللي جديد بقلبه ال yellow هن شو؟ 1 و 2. وبدنا ال A، ال event A تتحقق، يعني اسحب yellow، sorry، اسحب odd من هول yellow مش من الكل. كم وحدة عندنا هون yellow؟ تنتين. بدي منهم ال odd، okay، لانه ال A هي ال odd. ف C1 من 1 فيش غير وحدة odd على C1 من ال total تبع ال yellow اللي هن تنتين، يعني C1 من 1 على C1 من 2. هذا جواب شو؟ جواب of A knowing that Y، A knowing that Y. طيب يعني which is 1 by calculator او بدنا نحسبهم بيطلع 1 over 2، يعني هون 1 over 2 times P of Y. شو هي ال P of Y؟ P of Y هي already طلعناها هون 2 على 9 plus A knowing that B، يعني A knowing that black، يعني now we are selecting only from the black، وبدنا اللي بقلب ال black. هلا المجموعة اللي اسمها black صارت box جديدة، شو هن ال odd اللي فيها؟ في تنتين odd هون، واحد وثلاثة. فإذا طبعا في خطأ بدنا نصححه هونيك، إنه بال red هون C 1 من 2، لأنه ليه؟ لأنه عندنا هون اثنين odd مش وحدة، الواحد وثلاثة هون اثنين odd، فبنظبط هون 2 على 3. ماشي الحال؟ انتبهوا لهيك. هلا P of A knowing that B، يعني now we are selecting only from the black. كم وحدة odd بقلب ال black؟ في الواحد والثلاثة، يعني C 1، عم نحل هلا ثالث وحدة هون، C 1 من 2 على C 1 من only black بس، C 1 من 4 times the P of B, which is 4 over 9, equal 2 over 9 plus هون بتطلع 1 over 9، هون plus 2 over 4 times 4 over 9، بيطلع عنا قديش؟ 2 over 4 بيطلع عنا 2 over 9 equal finally 2 over 9 plus 1 over 9 plus 2 over 9 بيطلع 5 over 9، نفس الجواب اللي كنا مطلعينه بالطريقة السهلة. ولكن كان الهدف من السؤال هو بس تفهموا شو يعني total probability formula، وانه بتأدي لنفس النتيجة. طبعا في example تاني تحت منه صفحة 335، example 2، كثير مهم هذا، ترجع تحلوه وتشوفوا شو الفكرة مرة تانية. يعطيكم العافية.